مناشده للحكومة الساقطه، للحكومة اللي ما بيهم شريف، الاحزاب اللي ما بيهم شريف، خرب شريفهم اذا بيهم شريف. شوف وضعنا من ذي الساعة هسه الناشد، تعال يا البلدية، تعال يا الماء المجاري، سووا لنا شارة، ما حد سوى لنا شارة، هاي بيتي كلها غرق، غراضي كلها تفلشت، عاين الوضعية، شوف وضعيتنا شنو هي، الله يقبل، محمد يقبل. يعني هاي حي الحكيم صار لها قرن ماكو شريف بجبيها، بلط له شارع برشة سباسات ابد. ناس هتليه وساقطين يشتغلون بس ربحهم والفقير الى الله. يعني ماكو مهزله، والحسين ماكو مهزله، وما بيكم فلا واحد شريف، وخرب بيكم وخرب احزابكم وخرب اللي انتخبكم، كله سبب هذا الشعب الجاهل الجبان اللي انتخبكم 50,000 دينار و100,000 دينار، واحنا اللي طحنا بيها، احنا اللي ما عندنا بس الله. شنو اسوي ثاني بكي فاض عليه الله يرضى؟ وين اتوجه لك دفتين، وين اروح؟ يعني ما عنده شلون يهجم من البلد؟ هذا حقا لبلدي غصبا عليكم وعلى خلفوكم اللي حق بيه. مثل ما انتم تبوقون وتفرهدون وتطونا حقنا، بس انتم ما بيكم شريف، كلكم ساقطين، والحكومة المحلية اكبر ساقطه، ما بيهم ولا واحد شريف، لو بيهم شريف كان هذا اللي جا شاف وضعيته، حاليا يفترق بالخاكيه، يصور لي بالهوره، يصور لي بالسوق، تعال شوف العالم دمرت. شنو ذنبنا هسه احنا؟ يلا وين نطجونا وين نروح؟ اقطع.